السلام عليكم شبيبة لي دو برو climatisation في فيديو جديد. اليوم رانا عند شركة هايسنس اللي نعتبرها من احسن الماركات في السوق الجزائري. وبما اننا في مجال المكيفات، الناس اللي تجيني الخاص تقول لي انصحني بمكيف ممتاز والسعر تاعو في الفئة المتوسطة، مباشرة recommander المكيف الهايسنس. المعلمات الهايسنس ما تخدمش غير المكيفات فقط، راح نديروا جولة في ال showroom ان شاء الله ونشوفوا الماركات les produits اللي تخدمهم شركة هايسنس. كما سبق وقلنا مكيفات الهايسنس تعتبر من اقوى المكيفات وجوده التبريد تاعها جد ممتازة، يعني فيه البرودة تاعو بزاف قاسحه. الناس تحوس على البرودة القاسحه، اليوم بكل صراحة وبكل مصداقية نقول لكم مكيف هايسنس مكيف ممتاز وفيه جوده تبريد قاسحه وجد ممتازة. المكيف هدايا يجي بخاصيه تبريد الكارطه ويجي tropical inverter، الحس تاعو كامل ما تسمعوش. وباذن الله السنة القادمة راح يخرج المكيف الهايسنس الجديد smart اللي تقدر تتحكم فيه من اي نقطة في العالم. وحتى الناس اللي شرات العام هذا ولا العام اللي فات مكيفات هايسنس باذن الله تقدروا ترجعوا المكيف تاعكم smart عن طريق ال clé wifi اللي تجي intégrée في الوحدة الداخلية، وراح تكون مجانا عن طريق خدماتي. علامة الهايسنس هي ماركة عالمية منتشرة في جميع أنحاء العالم، يعني الغسالات تاعها ولا les téléviseurs تاعها ولا n'importe produit هايسنس، يعني راح تشري produit de qualité اللي راح يعيش لك مدة طويلة من الزمن مع service de après-vente قوي ومتوفر في جميع الولايات الجزائرية. جودة الصورة تتكلم. الأحجام كامل راهي متوفرة، سواء تشري من عند showroom agréé تاع الحميس ولا من أي نقطة بيع معتمدة في جميع الولايات راهم كاينين. الناس اللي عندها المساحة في البيت وتحب الرفاهية، شوف ثلاجة هدية الله يبارك الحجم تاعها والكفاءة، بلا ما نحكيو على الكفاءة تاعها وجودة التبريد تاع ال produit هدايا. وشوف المنتوج كيفاش داير ما شاء الله، يعني كيفاش تدخلوا لداخل عادي. lave-vaisselle اللي كامل يحوسوا عليها تاع.